اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. رب اغفر وارحم وأنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اهدنا واهد بنا واجعل سببا لمن اهتدى به. رب اغفر وارحم وأنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم وأنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.